بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا بكم أعزائي طلاب الصف الأول المتوسط في حصة جديدة من حصص مادة العلوم. موضوع الدرس النهاردة هيكون عن الطيور. طبعا الطيور هي من الفقاريات، واحنا اتكلمنا قبل كده عن الفقاريات وقلنا ايه هي أبرز صفة تميز الفقاريات. تمام، إنها تمتلك عمود فقري في جسمها. كان في 5 طبعا احنا قسمناهم: الطيور، الزواحف، الأسماك، البرمائيات، والثدييات. دول كلهم فقاريات. هنتكلم النهاردة عن الطيور. طبعا من اسمها كده طيور هي التي لها القدرة على هي لها القدرة على الطيران. الطيور بها العديد من الخصائص اللي بتمكنها من الطيران والتحليق في الهواء. هنتكلم عنها النهاردة بالتفصيل. لو جينا شفنا كده من ضمن الخصائص دي، طبعا أول حاجة زي ما قلنا هي من الفقاريات. تاني حاجة تمتلك ريش وجناحان، ودي اللي بيمكنها من الحركة والتحليق في الهواء. عندها رجلين للحركة، وعندها منقار للتغذي أو الحصول على الغذاء. بنلاقي إن درجة حرارة جسمها ثابتة. زي مين اتكلمنا عنه قبل كده درجة حرارة جسمه ثابتة؟ ممتاز، كان الإنسان عند 37 درجة ونص. الحصة اللي فاتت احنا قارنا بين الكائنات الثابتة درجة الحرارة ومتغيرة درجة الحرارة، وسمينا المخلوقات ثابتة درجة الحرارة باسم الكائنات ممتاز، الكائنات ذوات الدم الحار. بينما اللي درجة حرارة جسمها متغيرة هي تسمى بذوات الدم ذوات الدم البارد. الفرق بين الاثنين ان ذوات الدم الحار تكون درجة حرارة جسمه ثابتة، ما يهمديه ان هو يغير درجة حرارة جسمه طبقا او تبعا لتغير درجة حرارة البيئة. بينما ذوات الدم البارد بتكيف نفسها بسهولة مع تغير درجة حرارة الوسط او البيئة اللي بتعيش فيها، فبتغير درجة حرارة جسمها تبعا لتغير درجة حرارة البيئة. زي مين يا شباب؟ تمام، اتكلمنا عنهم قبل كده، زي الأسماك، زي البرمائيات، زي الزواحف. بالإضافة للخصائص دي بنلاقي إن الطيور ليها خاصية خاصة بيها برضو تميزها عن غيرها، إنها بتضع بيض مغطى بقشور طبعا صلبة، وبتركض عليه وبتوفر له الحضانة. والحضانة هي إنها بتركض على البيض وتوفر له درجة الحرارة اللازمة له لكي يفقس. يبقى بتضع الأنثى البيض وبتحيطه بالرعاية، وبتبدأ إن هي تعمل له عملية الحضانة، بتوفر له درجة الحرارة المناسبة لنمو الجنين وبالتالي الفقس. بنلاقي إن الطيور برضو طبعا أكثر الفقاريات عددا، يعني أكثرها في العدد. أنواع كتير جدا من الطيور تنتشر في جميع قارات العالم، منها الطيور المستوطنة ومنها الطيور المهاجرة. الطيور بتهاجر طبعا للحصول على الغذاء أو التكاثر، أو نتيجة لتغير درجة الحرارة باختلاف الفصول. الطيور منها أنواع كتير وأشكال كتير، منها آكل اللحوم أو المفترس يسمى طيور جارحة، زي النسور أو الصقور أو البوم أو الغراب. وطيور تانية أكلة النباتات أو بتأكل الحبوب زي الحمام والعصافير. الطيور سبحان الله من ضمن الكائنات الحية اللي بتحفظ التوازن البيئي، لأنها بتأكل أعداد كبيرة من الحشرات، وبتساهم في انتشار البذور، وبالتالي بتحفظ توازن النظام البيئي اللي بتكون موجودة فيه. بنلاقي ان في اختلافات حتى في الاشكال بين الطيور اللي بتاكل اللحوم والطيور اللي بتاكل النباتات. لو شفنا مثلا الصقر، بنلاقي ان المنقار معكوف وعنده مخالب حادة طبعا للامساك بالفرائس ولتمزيق الطعام. بينما الطيور اللي بتاكل الحبوب او الطيور النباتيه بنلاقي ان منقارها مدبب لالتقاط الحبوب زي منقار الحمام او العصافير. عندنا الطيور المائيه بيكون منقارها طويل وعلى شكل مغرفه او ملعقه زي البجع او الاوز، وده لاكل الاسماك الصغيره او القواقع او بعض الديدان. لو جينا كده اتكلمنا عن تكيفات الطائر للطيران، هنلاقي ان الطيور تمتلك العديد من التكيفات اللي بتلائم وظيفة الطيران. من ضمنها امتلاكها للريش زي ما احنا قلنا والأجنحة،
بالإضافة لذلك تمتلك حوصلة هوائية بتملأها بالهواء، وده اللي بيخلي وزنها خفيف في الجو، وتصعد وتهبط بسهولة. بنلاقي إن عظامها فيها تجاويف، وده بيخفف وزن الطائر ويخليه يحلق بسهولة أثناء الطيران. وطبعا الديل للتوجيه، عنده ديل لتوجيهه يمين ويسار. الجناح بيساعده على التحليق والثبات في الهواء. لو جينا كده فحصنا ريش الطائر هنلاقي ان هم نوعين، وكل نوع له وظيفة. اول نوع منهم اللي هو الريش الكفافي، والريش الكفافي ده هو اللي بيغطي جسم الطائر من الخارج، وبيكون كبير في الحجم، له ساق طويلة بتفرع منها شويكات صغيرة، ودي بيفردها الطائر أثناء الطيران، بتمكنه من التحليق في الهواء والثبات في الهواء، زي الطائرة الشراعية اللي ليها أجنحة بتثبت الطائر في الهواء. وفي نوع تاني من الريش اللي هو الريش الزغبي أو الزغب، وده بيكون في الطيور وهي صغيرة بيكون واضح جدا، بيغطي جسمها من الخارج. ده بيكون تحت الريش الكفافي في الطيور البالغة، وبيوفر لها وظيفة العزل الحراري، بيعزلها حراريا عن درجة حرارة الهواء اللي بيحيط بيها أثناء الطيران. فبنلاقي إن الطائر عادي ممكن يطير في جو بارد بدون ما يشعر بالبرودة، والعكس يطير في جو حار من غير ما يشعر بالحرارة، بل بيوفر للطائر ثبات الحراري لجسمه أثناء الطيران، بيعزله حراريا زي ما قلنا عن البيئة وعن الهواء المحيط بيه. يبقى لو جينا استرجعنا كده وقلنا ما وظيفة الريش الكفافي. ممتاز. الريش الكفافي زي ما انتم شايفين في الصورة كده له ساق طويلة، يكون متفرع لشوكات صغيرة، وليه قصبة أو قناة رئيسية متفرع منها شويكات صغيرة بتنفرد كده أثناء الطيران، بيمر الهواء من خلالها وبيمكن الطائر من انه يطير بسهولة. بينما الريش الزغبي بيكون موجود كعازل حراري، بيعزل الطيور حراريا عن الهواء او عن البيئة المحيطة بيها. شكرا جزيلا اعزائي الطلاب الصف الاول المتوسط، والى اللقاء في حصة جديدة من حصص مادة العلوم. شكرا جزيلا.